الو. دكتور الله يساعدك. حبيبي هلا. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله مرتاح. الحمد لله بخير. وين انت؟ انا بالمدرسة. بمدرستي؟ اي بالمكارم. يا اهلا وسهلا. الله، انا تلقاني بالحديقه، اول ما فتت على يدك اليمنى. الحديقة مال المدرسة؟ اي حديقة مال المدرسة. الحديقة وين؟ يلا يلا هسه جايك دكتور، جايك حبيبي. جايك حبيبي دكتور، جايك. دكتور انا اقول لك اخيرا انت في ديرة هلي. بالعكس انا متابعين لبرامجك وهذا البرنامج السيرة ذاتية بطريقة مختلفة وشهادة يعني اعتز بها. اي والله، وقناة العراقية قلت لك دؤوبه وقدر توصل لقلوب الناس بتنوعها بالبرامج، وابارك لك هذا البرنامج اللي ينطي انطباع واسع للفنان او الضيف اللي انت تقابله. شهادة نعتز بها. يعني انت تعرف فقرات البرنامج؟ والله يعني متابع. زين هسه وين راح ننطلق؟ بكيفك، انت تريد تروح للاساس. اها ايه تمام. صفك؟ صفي ان شاء الله. تفضل دكتور تفضل. يابا ذكريات الطفولة. زين مباشرة تروح على المقعد. هاي كنت اقعد بهاي الجهة. اها الصف الاول الف. استريح دكتور.